بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، اخوكم عبد الرحمن toujours. ها voilà، ها voilà، femelle كنتو تقولوا femelle. ها هذا اللي قلت لكم عقلوا عليه، هذا خرج parva. شوفوا قداش، شوفوا قداش، شوفوا قداش. هذا خرج parva حر، هذا parva الحر هذا. شوف شوف، شوفوا الجناح، شوفوا الجناح كحل، شوف. شوف اللي قلبك حل، اللي قلت لي femelle او هذه femelle زاق عليا. هذه femelle او هذه femelle. ما تعرفش اسكت يتعلم. دوك مين يكمل الريش نوريه لك، ومين يبدا يغني نوريه لك عرفتي. إذا هذا يبان لك femelle، هذيك حاجة أخرى. هذا parva، شوفوا قداش، اللهم بارك. شوفوا يدي، شوفوا هو قداش. هذا اللي قلت لكم عقلوا لي، هذا اللي gardé تاع انا. هذا دوك مين يكبر باذن الله عز وجل نزيد ولا شهرين، راه قريب يكمل في غنى. راني مكاميري الغنى تاعه ولا مازال. خلي لكم مفاجأة، الغنى تاعه خلي لكم مفاجأة. ها كمل الجناح تاعه، ها الجناح تاعه اسود. هذا ذكر و parva حر. شوفوا قد صبعي، شوفوا صبعي، شوفوا هو خرج parva. صاي خوتي، كان معكم خوكم عبد الرحمن، وتهلاو في رواحكم.